نهار اليوم صحة عيدكم مزين، نهار اليوم مبروك عيدكم. مساء الخير عليكم، الزلف الاول، صحة رمضانكم. اليوم ندير لكم حلويات العيد، ان شاء الله تعجبكم طريقتي هذه الحلوة. سكتي تسكينا اليوم موديل الكاطو، ان شاء الله بنينه، ان شاء الله كنت تعجب. باش كنتي دينا كان les recettes ني ديال غاكني المقروض نيس الجنجلان وحيد وينات خما قبل العيد وقبل رمضان سمح نتيا، ومن بعد partager خدمتي تورا ان شاء الله تسفيدي متديسنت المقروض ني وحيد يون modèle deux modèles sablés غير فهمتي يكون تيت كان باش اتفهمت ذا شو غير لا انت كيما عجبت les recettes ندقلا وهاتو فهمت هات عاوننت كنت نقول la recette نتا تخمر des petits gâteaux chocolat ماشي les russes، c'est des sablés كايا شوكولا. الطابع سخدمتيني كتعجبني كنخدم simple هي كان ويا وزال simple كنت تسخدمتيني كنت مولي كنت عجبن كذا ثورا غاد سعر la commande la commande دي سينكيا هاد وزنا la commande ستفكا هاد كايني قيمنا تيقيمي ورش سعر دايني غاد خمس خدمة غرض المارغرين السيني خدمة مانيا مانيا مارغرين مانيا غير خدمة غسينيا العليت خدمة غرض المانيا غرض المارغرين. حسنت مليح les mesures سعر 4 ملالين سعر 6 غنجاوين الكاوكاو سعر 5 غنجاوين الكاكاو سعر 3 paquets دوزكين la levure سعر 6 غنجاوين ال flan 6 غنجاوين تممت ال beurre لاتاي بسطوح من الزيت. نعاود بالعربية، عندي باطا مارغرين ماني استعملت هادي باطا 500 غرام، عندي 6 مغارف كبار تاع كاوكاو، عندي 4 بيضات، عندي فنجان اتاي تاع الزيت، عندي 5 مغارف تاع كاكاو، عندي paquet ونص تاع la levure chimique، عندي 6 مغارف تاع ال flan vanille. اذا عندك شوكولا ديري شوكولا، انا ما عنديش شوكولا درت vanille. 6 مغارف تاع عسل، ما كانش السكر parce que ال flan راه sucré مع مع ال miel مع العسل، donc ما نزيدو شوكولا من الفوق، donc ما نديروش السكر. انا ندير مع الفرينة bien sûr باش نلمو العجينة. الفرينة نكي غادي نرويوك المقادير يعني les ingrédients، تسكر الفرينة ومن بعد نقول نزرم كي تنضبع. نلم العجينة بالفرينه ومن بعد نوليو، راني نصور وحدي يسمحوا لي. نلمو العجينة ومن بعد نوليو. شوفوا البنات راني انا حليت la pâte هذيك تاع la pâte les petits gâteaux chocolat، شوفوا السمك تاعها قطعتهم هكذا. ندير نطيبهم ومن بعد نديرهم في شوكولا نشوفوهم كيفاش جاو هذوك les sablés chocolat. لصقتهم ب la confiture. درت شوكولا ما زدت لها والو، Choco Dada درتها في au bain-marie على حمام مريم. درت هذيك الكاطو هاي شوفوها كيفاش تجي. donc دما الشوكولا Choco Dada سو سكرتو bain-marie سوف الكاسرون دوامان جرتي ميت فسيا وسرني والو جرت كان كنيت لا هاتا كنيت لا سفسيرت كني غيت لا بغا خنت داخل. ما تفغ ما تفكر مرة فوق خنت تسكر هكا لي تخي الشوكولا داني سلو لا ميم شو شوكولا هاد تجي غاد قارنت ومن بعد تولي انت طبق تقديم. نكمل هنا ندير الشوكولا ومن بعد نشوفوهم في طبق تقديم. البنات les sablés chocolat تاعي كيفاش جاو، نفس العجينة درت هادو les bracelets هكذا راهم شابين كيفاش جاو. ال glaçage تاعي درت شوكولا بدون اضافه، استعملت Choco Dada بلا ما نضيف لها والو. voilà هنا لصقتهم ب la confiture. شوفوا نقسم لكم وحده، شوفوا كيفاش جات. voilà جات روعه. هذه تاني تقدروا ديروها ب la crème au beurre ولا واش تحبوا. انا اختارت la confiture سهلة. انا ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاعي. صحة عيدكم، الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.